بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني طلبة كلية طب أسنان، هناخد مع بعض المحاضرة الثالثة في الكارديوفاسكولار سيستم، واللي هنتناول فيها موضوع من الموضوعات الهامة على المستوى الكلينيكال. هناخد أول جزء في محاضرة النهاردة هنتكلم فيه عن الهارت ساوندز، الأصوات اللي بنسمعها على القلب باستخدام السماعة اللي هي الاستيزوسكوب. والمحاضرة دي هتكون يعني مختصر كلام عن الهارد ساوندز، لأن في محاضرة تانية هتكون في البراكتيكال هتتكلم بشكل مفصل عن الهارد ساوندز. والجزء التاني محاضرة النهاردة موضوع من الموضوعات الهامة اسمه الكاردياك اوتبوت، كمية الدم اللي بتخرج من الهارت من each ventricle، من كل ventricle بير minute. هنبدأ محاضرة النهاردة بالهارت ساوندز، وقلنا إن الهارت ساوندز ليها محاضرة كلينيكال بيبقى فيها تفاصيل أكتر من اللي هنقولها في محاضرة النهاردة. طيب هنتكلم مع بعض عن الهارت ساوندز. الأصوات اللي بتسمع على القلب، إحنا عندنا 4 أصوات أساسية بتسمع على القلب، ولكن بالسماعة العادية بنسمع 2 فقط بشكل واضح، والصوت الثالث بيتسمع بشكل واضح على الإنفانت، والصوت الثالث بيتسمع فقط في الحالات المرضية، زي ما هتاخدوا في تفصيل الكلام ده في محاضرة الكلينيكال. عندنا هنتكلم اللي هيهمنا في محاضرة النهاردة الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. دايما الصوت اللي بيحصل في القلب بيكون ناتج عن قفل الفالفز أو الكلوجر الخاص بالفالف. واحنا حاطين السماعة للقلب بنسمع حاجة اسمها لب ضب، لب ضب، لب ضب. ده الفيرست هارت ساوند اللي هو اللب، والسكند هارت ساوند اللي هو الضب. الفيرست هارت ساوند ده بيحصل نتيجة حاجة في بداية الفنتريكولار at the onset of ventricular systole. حاجة كده معلكوش تفاصيلها لأن احنا معلناش تفاصيل الكاردياك سايكل. والسكند هارت ساوند بيحصل at the onset of ventricular diastole. يعني الفيرست هارت ساوند بيحصل لما بيقفل الاتريو فنتريكولار فالف، وده بيحصل في بداية السيستول اللي هو الفنتريكولار سيستول. والسكند هارت ساوند بيحصل لما بيقفل السيمي ليونر فالفز، وده بيحصل في at the onset of the ventricular diastole، في بداية الدايستول. يعني لما يقفل الميترال فالف والتراي كاسبيد فالف اللي هي اتريو فنتريكولار فالف بنسمع الفيرست هارت ساوند. طب امتى بيقفلوا؟ بيقفلوا at the onset، يعني في بداية السيستول، الفنتريكولار سيستول. طيب والسكند هارت ساوند بيكون ناتج عن الكلوجر اللي هو الغلق الخاص بالبالمونري فالف والاورتيك فالف اللي بنسميهم مع بعض السيمي ليونر فالفز. ده بيحصل امتى؟ بيحصل at the onset of ventricular diastole. ناخد تفاصيل شوية عن الفيرست هارت ساوند. السبب بتاعه هو ايه؟ هو sudden closure، الغلق المفاجئ للميترال والترايكاسبيد فالف. ده بيحصل امتى؟ الفيرست هارت ساوند بنسمعه at the start of ventricular systole. طب السكند هارت ساوند، السكند هارت ساوند بيكون sudden closure of the aortic and pulmonary valve، وده بيحصل امتى؟ بيحصل at the end of ventricular systole. الفيرست هارت ساوند لو انا عايز اسمعه بشكل واضح بحط السماعة على منطقة الايبكس، وطبعا هناخد في محاضرة العملي التفاصيل للأماكن اللي بنحط عليها السماعة. في منطقة الايبكس اللي هي بتقع في الميد كلافيكولار لاين في الفيفث انتركوستال سبيس بسمع الفيرست هارت ساوند بشكل واضح. تمام، في هذه المنطقة، بيبقى في هذه المنطقة بيكون أفضل منطقة بسمع بيها الفيرست اند سكند هارت ساوند. ويمتاز الفيرست هارت ساوند سوري، ويمتاز الفيرست هارت ساوند بأنه ليه لونج ديوريشن، يعني بيكون طويل، بيكون 15 من 100 من الثانية. تمام. السكند هارت ساوند اللي بسمعه نتيجة الكلوجر الخاص بالأورتيك والبالمونري فالف. أفضل منطقة بسمع فيها السكند هارت ساوند هي البيز اوف ذا هارت، منطقة البيز الخاصة بالهارت، وده بيكون في منطقة اسمها الأورتيك اند بالمونري اريا.
اللي هي هتكون موجودة في البيز اوف ذا هارت في منطقة السكند انتركوستال سبيس ناحية الليفت أو ناحية الرايت، ودي هيكون aortic and pulmonary area. كل الكلام ده هناخده بالتفصيل في محاضرة العملي. السكند هارت ساوند يمتاز بإن البيتش بتاعه بيكون هاي بيتش، الفيرست بيكون لو بيتش. هاي بيتش يعني بيكون صوت حاد، بيكون الديوريشن بتاعته قصيرة شورتر، أقل من الفيرست هارت ساوند. الفيرست كان 15 من 100 من الثانية، السكند بيكون 11 من 100 من الثانية. بيكون صوت شارب هاي بيتش، بنسمعه في منطقة البيز اوف ذا هارت. دي عبارة عن جدول بيلخص المقارنة ما بين الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. لو من حيث السبب الكوز الخاص بالفيرست هارت ساوند، هنقول الفيرست هارت ساوند caused by sudden closure of atrioventricular valves اللي هو الميترال and tricuspid valve. أما السكند هارت ساوند caused by sudden closure of semilunar valve pulmonary and aortic valves. أفضل مكان بسمع فيه الفيرست هارت ساوند هتاخده في العملي، عندكم رسمة فيها 4 areas بسمع فيها الأصوات المختلفة للهارت. عندنا mitral area بسمع فيها الفيرست هارت ساوند ناحية اللي هي الميترال اريا ناحية الميترال فالف. tricuspid area بسمع فيها الفيرست هارت ساوند ناحية الترايكاسبيد فالف. in general الفيرست هارت ساوند بسمعه في الإيبكس اوف ذا هارت. أما السكند هارت ساوند بسمعه في الأورتيك اريا والبالمونري اريا at the base of the heart. الكاركترز الخاصة بالفيرست هارت ساوند تختلف عن الكاركترز الخاصة بالسكند هارت ساوند من حيث البيتش. الفيرست هارت ساوند هتلاقي حاجات بحرف ال أول حاجة بيكون لو بيتش، لو بيتش البيتش بتاعه بيكون قليل، تمام. بيكون نوع الصوت بيكون لب زي كلمة لب. الديوريشن بتكون لونج، يبقى 3 بحرف ال لو بيتش ولب ولونج في الديوريشن 0.15 سكند، 15 من 100 من الثانية. وصوته بيكون أكثر وضوحا، اللاودنس بيكون مور في الفيرست هارت ساوند. السكند هارت ساوند عكس بقى الفيرست، لو كان الفيرست لو بيتش يبقى هو السكند هاي بيتش، ولو كان الفيرست نوعه لب فالسكند هيكون ضب. لو كانت الديوريشن لونج في الفيرست هارت ساوند هتكون شورتر ذان ذا فيرست هارت ساوند في السكند 0.11 ثانية و11 من 100 من الثانية. واللاودنس بيكون أقل، يبقى اللاودنس بيكون أقل. طبعا احنا لو حابين نرجع لتفاصيل أكتر هنسمع المحاضرة الخاصة بالعملي اللي هنرفعها لكم إن شاء الله، الخاصة بالهارت ساوندز، فيها تفاصيل أكتر والأصوات التانية اللي هو الثيرد والفورث وسبب كل واحد وكاركترز أكتر، وكمان تفاصيل إن أنا بستخدم السماعة إزاي وبحط في الارياس المختلفة بشكل إيه. ده هيكون عشان نعرف تفاصيل هنسمع محاضرة العملي. ندخل بقى في الموضوع الأساسي لمحاضرة النهاردة اللي هو الكاردياك اوتبوت. كاردياك اوتبوت كديفينيشن، يعني ايه كاردياك اوتبوت؟ It is a volume of blood pumped by each ventricle per minute. كمية الدم التي تضخ بكل by each ventricle بكل ventricle per minute في الدقيقة. كل ventricle بيضخ الدم قد ايه في الدقيقة. هو ده تعريف الكاردياك اوتبوت. طيب هنعرف الكاردياك اوتبوت بايه بقى؟ هنعرفه ازاي؟ لو قلت لك ان كمية الدم التي تضخ في كل ضربة من ضربات القلب اتش بيت ده اسمها ستروك فوليوم. يبقى كمية الدم اللي انا بضخها بالقلب اتش فنتريكل بير بيت بالضربة الواحدة ده بنسميها الستروك فوليوم. يبقى الستروك فوليوم فوليوم اوف بلاد bumped by each ventricle بير بيت ده اسمها الستروك فوليوم. ولو قلنا ان الهارت ريت هو عدد النبضات في الدقيقة، لو قلت لك في كل ضربة من ضربات القلب بضخ دم كميته كذا وعدد الضربات في الدقيقة كذا، تقدر تقول لي في الدقيقة هضخ دم قد ايه؟ هو ده الكاردياك اوتبوت. يبقى الكاردياك اوتبوت عبارة عن ايه؟ عبارة عن حاصل ضرب، حاصل ضرب الهارت ريت في الستروك فوليوم. يبقى اللي بيحدد الكاردياك اوتبوت هو ايه؟ حاجتين بيحددوا الكاردياك اوتبوت.
الهارت ريت والستروك فوليوم. الستروك فوليوم كمية volume of blood pumped by each ventricle per beat، والهارت ريت number of beats per minute. يبقى الكاردياك output كمية الدم التي تضخ by each ventricle per minute equal الهارت ريت مضروب في ايه؟ اضربه في الستروك فوليوم. ده عبارة عن ايه؟ ده تعريف الكاردياك اوتبوت. لو جيت لك بقى في الامتحان وقلت لك قول لي الساينتفك تيرم الخاص بالآتي. volume of blood pumped by each ventricle per beat، يبقى ده الستروك فوليوم. طب لو قلت لك قول لي الساينتفك تيرم الخاص volume of blood pumped by each ventricle per minute، يبقى ساعتها هنقول هو ده الكاردياك اوتبوت. لو قلت لك قول لي الكاردياك اوتبوت بيساوي ايه في ايه، بيساوي الستروك فوليوم مضروب في الهارت ريت. ننتقل اللي بعد كده يا شباب. الكاردياك اوتبوت كقيمة بيساوي ايه؟ الكاردياك اوتبوت ايكوال الهارت ريت مضروب في الستروك فوليوم. لما اضرب الهارت ريت في الستروك فوليوم، طب تيجي كده بقى نشوف للشخص الادلت بيرسون. الهارت ريت كلكم عارفين ان معدل النبض الخاص بينا بيكون الطبيعي من 60 ل 90. تمام، ده النبض الطبيعي. الهارت ريت بتاع الشخص الطبيعي الادلت بيرسون بيكون من 60 ل 90، يعني بيكون حوالي كام؟ حوالي 70. يبقى الشخص الطبيعي الهارت ريت بتاعه بيكون حوالي 70. طب ناخد الستروك فوليوم. يعني ايه الستروك فوليوم؟ يعني كمية الدم التي تضخ باي اتش فنتريكل بير بيت، كل بيت بضخ دم قد ايه. هنلاقي ان الهارت بتاعنا ساعة ما بيعمل السيستول هل بيبقى فاضي؟ لا، بيكون فيه كمية من الدم جوه الهارت بعد السيستول نسميها اند سيستوليك فوليوم. طيب الفينس ريتيرن، الدم لما بيرجع للهارت ويملى الهارت الاتريوم بعد كده يملى الفنتريكل، في نهاية الدايستول بيكون كمية الدم الموجودة في الفنتريكل اسمها end diastolic volume. الستروك فوليوم بقى عبارة عن ايه؟ عبارة عن الاند diastolic volume، كمية الدم الموجودة في الفنتريكل after the diastole مطروح منها كمية الدم الموجودة في الفنتريكل after the systole. يبقى أنا كان عندي الهارت بعد ما عمل الدايستول كان مليان ب 130 ملي بلاد. طيب ده بعد ايه؟ بعد الدايستول. اول ما عملت السيستول اصبح الهارت مليء بكمية من الدم مقدارها 60 ملي لتر، ما بيبقاش فاضي الهارت. اذا يبقى انا ضخيت قد ايه؟ ضخيت ده اللي اسمه ستروك فوليوم، كمية من الدم مقدارها 130 ناقص 60 هيبقى 70 ملي لتر. يبقى الادلت بيرسون الكمية الدم اللي بضخها باي اتش بيت بتساوي 70 ملي لتر. تمام. طب نجي بقى يا شباب نحسب بقى الكاردياك اوتبوت ايكوال ايه. الكاردياك اوتبوت ايكوال الهارت ريت مضروب في الستروك فوليوم. الهارت ريت اللي هو حوالي 70 نضرب 70 مضروب في الستروك فوليوم اللي هو حوالي 70. تمام، 70 ملي لتر. يبقى الهارت ريت 70 في 70، 70 في 70 يطلع كام؟ 4900 ملي لتر. مش هنخسر بعض عشان المية نخليها 5000، يعني 5 لتر. يبقى الكاردياك اوتبوت في الشخص البيرسونال ادلت بيكون قد ايه؟ 5 لتر بير مينت. كمية الدم بتكون 5 لتر بير مينت. يبقى انا بقدر اضخ باي اتش فنتريكل 5 لتر في الدقيقة من الرايت فنتريكل يروحوا اللنج، ومن الليفت فنتريكل يروحوا للسيستميك سيركيوليشن. تمام. يبقى يا شباب الكاردياك اوتبوت ايكوال زي هارت ريت مضروب في الستروك فوليوم، وحسبنا مع بعض الهارت ريت 70 مضروب في 70، يبقى هيكون حوالي 5 لتر بير مينت at resting condition. يبقى الكاردياك اوتبوت نورمالي بيكون the same by each ventricle. الرايت فنتريكل لنفس الكاردياك اوتبوت الخاص بالليفت فنتريكل. الرايت فنتريكل بيبمب البلاد للبالمونري سيركيوليشن تو ذا لانج، والليفت فنتريكل بيبمب البلاد للسيستميك سيركيوليشن تو ذا اورجانز. لازم الكاردياك اوتبوت باي اتش فنتريكل يكون ايكوال، لان عباره عن كلوزد سيركل بيجي من البالمونري سيركيوليشن يدخل في السيستميك
circulation. طيب المعلومة بقى اللي قدامكم اللي لازم نكون عارفينها، هل أنا كشخص adult person الcardiac output 5 لتر على طول والّا بيكون during إيه؟ during rest at resting condition الcardiac output بيكون 5 لتر per minute ولكن ممكن يزيد لو عملت exercise الcardiac output ممكن يزيد من 5 لتر ويصل ل20 أو 25 لتر. يبقى during exercise الcardiac output بيincrease يصل من 20 ل25 لتر. مش كده وبس، لو أنا شخص رياضي athletes trained athletes شخص رياضي محافظ على التدريبات بتاعتي ممكن الهارت ريت ممكن الكاردياك اوتبوت بتاعي يزيد ويصل ل40 لتر بير مينت وده هيدينا الديفينيشن جديد اسمه الكاردياك ريزيرف. يعني ايه كاردياك ريزيرف؟ مخزون القلب. هو عبارة عن الديفرنس between cardiac output at rest and the maximum volume of blood the heart can pump per minute. يعني ايه هذا الكلام؟ هشوف الاختلاف ما بين الكاردياك output النورمال، هشوف الفرق ما بين النورمال كاردياك اوتبوت والماكسيمم فوليوم اوف بلاد بامبد باي هارت بير مينت. يعني لو واحد عمل اكسرسايز يقدر يزود الكاردياك اوتبوت من 20 ل 25، قول مثلا هيزود ل 25 يبقى الريزيرف بتاعه كام؟ 25 ناقص النورمال بتاعنا اللي هو 5 لتر، يبقى أنا قدرت أزود 20 لتر بير مينت. يبقى أنا during exercise الكاردياك ريزيرف بتاعي 20 لتر بير مينت، أي 4 أضعاف النورمال كاردياك اوتبوت. لو أنا شخص رياضي وول تريند وبعمل تمريناتي كويس أقدر أوصل الكاردياك اوتبوت ل 40 لتر بير مينت. لو خصمت منه النورمال كاردياك اوتبوت 5 لتر يبقى الكاردياك ريزيرف الخاص بيا هيكون 35 لتر بير مينت، يعني قدرت ازوده 7 اضعاف النورمال. تمام، ملاحظين دي رسمة بتبين لك النورمال كاردياك اوتبوت، ده النورمال كاردياك اوتبوت وده اللي اقدر ازوده during exercise، والناس الاثليتس تقدر تزود اكتر. اما لو في بقى مرض في التشست سواء مشكلة في الكورونري في الشرايين التاجية او مشكلة ثرومبوزس جلطات او بعض الامراض بتأثر على الريزيرف بتاع هذا الشخص، يبقى الشخص المريض اللي عنده مشكلة متعلقة بالتنفس طبعا الكاردياك ريزيرف بتاعه بيكون أقل من الطبيعي. ناخد ديفينيشن بقى مهم اسمه الفينس ريتيرن اللي هو الدم اللي بيرجع للقلب في الدقيقة، وأكيد الفينس ريتيرن بيساوي ايكوال للكاردياك اوتبوت، لأن الدم اللي بيرجع للقلب في الدقيقة أكيد هو نفسه الدم اللي أنا بضخه من القلب في الدقيقة. يبقى الفينس ريتيرن equal the volume of blood that return from the body to the heart in 1 minute. venous return اللي هو الدم اللي بيرجع للقلب volume of blood that returns from the body to the heart in 1 minute. وأكيد الفينس ريتيرن equal الكاردياك اوتبوت لأن الدم اللي بيتضخ من القلب هو الدم اللي راجع للقلب. ننتقل للنقطة اللي بعد كده factors affecting cardiac output. ما هي العوامل التي تؤثر على الكاردياك output؟ لما قلنا ان الكاردياك output equal cardiac output equal الفينس الستروك فوليوم مضروب في الهارت ريت مضروب في الستروك فوليوم. إذا العوامل التي تؤثر على الكاردياك output هي عوامل متعلقة بالهارت ريت والستروك فوليوم. ناخد أول حاجة الهارت ريت. ما هي العوامل المتعلقة بالهارت ريت؟ الهارت فيه بيس ميكر اسمه اس اي نود ساينو اتريال نود. هذه البيس ميكر تقدر تنشيط كهرباء القلب، ولكن بيتحكم فيها بيسرعها ويبطئها الاوتونوميك نيرفس سيستم الجهاز العصبي اللا إرادي. عندنا الجهاز العصبي اللا إرادي اللي هو الاوتونوميك نيرفس سيستم ينقسم إلى باراسمباثيك وسمباثيك. الباراسمباثيك اللي هو الفيجاس اللي بيدي سبلاي للإتريا
للاس اي نود والاي في نود الموجودين في الاتريا، وما بيديش سبلاي للفنتريكل. دي معلومة مهمة لازم تكون عارفها، ان الباراسمباثيك does not supply the ventricles. اذا الافكت الخاص بالباراسمباثيك بيكون على الاتريا، خصوصا على الاس اي نود او الاي في نود. وعارفين ان الباراسمباثيك هو الدومينانت على الهارت، هو اللي بيسيطر على القلب عشان يقلل نبض القلب بتاعنا. تاني حاجة، لو احنا بقى شفنا ما هي الافكتس المختلفة الخاصة بالباراسمباثيك. الباراسمباثيك هيعمل ايه على الهارت؟ اول حاجة هيعملها الباراسمباثيك انه بيقلل الهارت ريت عن طريق انه بيقلل الاس اي نوت ديسشارجنج ريت. تاني حاجة، بيقلل ايضا الاكسايتابيليتي. وايضا بيعمل ايه بقى؟ بيزود الاتريو فنتريكولار نودال ديلي. مش قلنا ان احنا عندنا اتريو فنتريكولار نود لازم يعدي منها كهرباء الاس اي نود، كهربته بتعدي للفنتريكل عبر الاي في نود، كان في اي في نودال ديلي. هذا الديلي بيزيد بتأثير الباراسمباثيك، فعشان كده المجمل في النهاية ان الهارت ريت بيقل. ايضا بشكل غير مباشر الهارت ريت بيقلل الكونتراكتيليتي اوف اتريال ماسل، وبدوره هيقلل الكونتراكتيليتي اوف فنتريكولار ماسل بشكل غير مباشر. ولكن لازم تكون عارف ان مفيش دايركت افكت على الفنتريكل بالفيجاس. الفيجاس ما بيأثرش على الفنتريكل بشكل مباشر، ولكن تأثيره على الفنتريكل من خلال تأثيره على الاتريوم. في المجمل الباراسمباثيك لما بيشتغل الهارت ريت بيقل، الاكسايتابيليتي بتقل، الكوندكتيفيتي بتقل، الاي في نودال ديلي بيزيد. ودي لو ممكن يجي لك اسئله في الام اس كيو وقول لي ايه الصح فيها، الاي في نودال ديلي هو الوحيد اللي بيزيد الاي في نودال ديلي. والكونتراكتيليتي الخاصه بالاتريال ماسل بتقل. هل الباراسمباثيك له دايركت افكت على الفنتريكل؟ لا، ليس له دايركت افكت على الفنتريكل، ولكن ممكن يقلل الكونتراكتيليتي الفنتريكل بشكل غير مباشر وليس بشكل مباشر. الباراسمباثيك دائما بيشتغل امتى؟ بيشتغل during quiet، لما تكون هادي، relaxed لما تكون relaxed مش stimulated. الباراسمباثيك هو اللي بيكون شغال وبيقلل الاكتيفيتي الخاصة بالهارت. اما السمباثيك نيرفس سيستم اللي بيدي سبلاي لبوث اتريا اند فنتريكل، السمباثيك بقى بيدي سبلاي لايه؟ للاتريا والفنتريكل. والسمباثيك غير البارا بيزود كل الكاردياك بروبرتيز بشكل واضح، لانه بيدي سبلاي للفنتريكل فيزود الكونتراكتيليتي الخاصة بالفنتريكل بشكل مباشر. السمباثيك بيدي سبلاي للاتريا فبيزود الاس نودال ديسشارج فيزود الهارت ريت. ايضا بيزود الفورس اوف كونتراكشن اوف ايه؟ اوف بوث اتريا اند فنتريكولار ماسلز دايركتلي. بيزود قوة انقباض الاتريال ماسلز والفنتريكولار ماسلز بشكل مباشر. ايضا السمباثيك بيعمل ايه؟ بيقلل الاي في نودال ديلي. الاي في نودال ديلي يقلل الديلي فيسرع نبضات القلب. ايضا بيعمل ايه؟ بيزود الكوندكشن ريت اوف باندل اوف هيس اوف بيركنجي فايبر الموجوده في الفنتريكل. وايضا ليه تاثير على الفينس ريتيرن. السمباثيك بيزود الفينس ريتيرن. طب ازاي السمباثيك بيزود الفينس ريتيرن؟ يعني بيزود كميه الدم العائده الى القلب عن طريق ان بيعمل فازو كونستريكشن للبلاد فيسلز والفينس بلاد فيسلز، مما يؤدي الى انه بيعمل سكويزنج للفينز وبترجع الدم بشكل كبير الى الهارت. عشان كده نقدر نقول ان السمباثيك نيرفس سيستم بيشتغل امتى؟ بيشتغل في الامرجنسي سيتويشن، اثناء الخناقات، during exercise situation، اثناء بذل المجهود، و أي حاجة فيها emergency، فيها exercise، فيها fight، فيها flight، فيها fear، فيها خوف، السمباثيك بيشتغل. وبيزود all cardiac properties، بيزود الريزميزيتي، بيزود الكونتراكتيليتي، بيزود الكوندكتيفيتي، وأيضا بيزود الكونتراكتيليتي. واحد بقى يقول لي الهارت ريت أيا ما يزيد الكارديك اوتبوت هيزيد. يعني أنا دلوقتي عندي هارت ريت معين، هزوده الكارديك اوتبوت هيزيد، هقلله الكارديك اوتبوت هيقل.
لأ، عندي رينج خاص بالهارت ريت اسمه physiological range. الهارت بتاعنا بيقدر يحافظ على الكاردياك اوتبوت في هذا الرينج within normal. ازاي؟ يعني أنا دلوقتي قلنا إن الكاردياك اوتبوت equal الهارت ريت مضروب في الستروك فوليوم. طب أنا دلوقتي زودت الهارت ريت، هنعملها بس بشكل يكون أوضح ليكم. الكاردياك اوتبوت equal إيه بقى؟ equal الهارت ريت مضروب في ستروك فوليوم. طب أنا دلوقتي زودت الهارت ريت، ماذا يحدث للستروك فوليوم؟ ستروك فوليوم هيقل. طب أنا قللت الهارت ريت، ماذا يحدث للستروك فوليوم؟ ستروك فوليوم يزيد، بمعنى إن أنا لو زودت الهارت ريت الستروك فوليوم بيقلل نفسه عشان يحافظ على الكارديك اوتبوت وزين نورمال. طب بيحصل فين؟ بيحصل في الهارت ريت ما بين 60 ل 160. في هذا الرينج من 60 ل 150، في هذا الرينج من 60 ل 150 هنلاقي ان تقريبا الهارت ريت بلاتو، الكاردياك اوتبوت بيكون بلاتو. ده على الرغم ان لو زودت الهارت ريت، لان لو زودت الهارت ريت في الجانب الاخر هقلل الستروك فوليوم، ولو قللت الهارت ريت في الجانب الاخر هزود الستروك فوليوم. يبقى بحافظ في هذه الفترة بسميها فيسيولوجيكال رينج ما بين هارت ريت 60 ل 150، بحافظ على الكاردياك اوتبوت كونستانت. طب امتى يفشل القلب انه يحافظ على الكاردياك اوتبوت كونستانت؟ لو قل الهارت ريت عن 60 الكاردياك اوتبوت هيقل، ولو زاد عن 160 الكاردياك اوتبوت هيقل، لان كفاءة القلب والستروك فوليوم مش يقدر يعدل في الكاردياك اوتبوت. يبقى نقدر نقول دي طبعا تفاصيل الكلام ده مش عليكم، ولكن بحب أوضح لكم الرسمة الموجودة عندكم في الكتاب ونبسط فهمها بإذن الله. ننتقل لبعد كده، الهارت ريت بيتحدد بإيه؟ دايما اللي بيحدد الهارت ريت ودايما القلب بتاعنا الدومينانت فيه هو الفيجاس. الفيجاس ده سمباثيك ولا بارا؟ البارا سمباثيك. يبقى الدومينانت على الهارت هو البارا سمباثيك. الفيجال تون هو الدومينانت على الهارت، فعشان كده الهارت بتاعنا دايما بيخضع لانهبيتوري افكت. عشان كده لما قلنا ان الاس اي نوت النورمال ديسشارجنج ريت اللي كان من 90 ل 105، قلنا ان الهارت ريت بتاعنا 70. طب ايه اللي خلاه 70؟ لان فيه الفيجاس بيقلل الهارت ريت وبيخلي الهارت ريت اقل من النورمال ديسشارج، لان الدومينانت على الهارت هو الفيجاس. الهارت ريت اللي بيحدده البالانس ما بين السمباثيك ستيميليشن اوف ذا هارت والبارا متمثلا في الفيجاس. البالانس ما بين الفيجاس وما بين لو واحد عمل اكسرسايز اكيد السمباثيك هيشتغل اكتر، فالهارت ريت بتاعنا هيزيد. طيب لو انا ديورنج ريست ومش عامل اكسرسايز، البارا هو اللي بيكون دومينانت وعشان كده بيقلل الهارت ريت. في الريستنج كونديشن وانا ديورنج ريست، مين اللي يشتغل؟ البارا هو اللي بيشتغل وبيعمل ديسيتشارج وبيكون دومينيت، عشان كده الهارت ريت بتاعنا بيكون نورمال. عشان كده لو احنا شفنا ان انا جيت لواحد جبت مثلا فروجز هارت اللي هي قلب بتاع ضفدع وفصلته عن الضفدع وشفت الهارت ريت الخاص بهذا القلب. الطبيعي مثلا الهارت ريت لو انا فصلت قلب انسان عن الانسان بره النيرفس ريجوليشن، بره الاوتونوميك نيرفس، متوقع يكون الهارت ريت هيكون من كام؟ من 70 ل 100 بيت. المفروض ان هو 70، هنلاقي ان الهارت ريت ارتفع ل 100 بيت بير مينت، لان الاس اي نوت الديسشارجنج بتاعها من 90 ل 110. يبقى في المجمل 100 تقريبا 100. يبقى الهارت ريت بتاعنا هيرتفع من 70 اللي هو النورمال بتاعنا لل 100 نتيجة عدم اتصال الاوتونوميك نيرفس سيستم بي، لان الاوتونوميك نيرفس سيستم لما بيتصل بيكون الباراسمباثيك هو الدومينانت، فبيقلل الهارت ريت من 100 ل 70. طب لو فصلت الاوتونوميك نيرفس سيستم هيرجع يزيد من 70 ل 100 مرة أخرى. أيضا السمباثيك والبارا بيخضعوا سنترز موجودة في المظلة أوبلونجاتا، بتعمل ريجوليشن اسمها الكارديو فاسكولار سنترز، بتعمل ريجوليشن اوف كارديو فاسكولار سمباثيك امبارا، تزود الهارت ريت او تقلله طبقا لعوامل كتيرة مش عليكم تفاصيلها. يبقى مش بس السمباثيك والبارا هم اللي بيعملوا ريجوليشن للهارت ريت، هناك ابر سنترز موجودة في البرين في المخ بتاعنا، بالاخص في المظلة اوبلونجاتا، بتعمل ريجوليشن للهارت ريت.
اختصار الكلام بقى اللي قلناه إن الcontrolling الخاص بالheart rate متمثلًا في الheart rate الsympathetic وpara. الsympathetic activity بتزود الheart rate والparasympathetic activity بتقلل الheart rate. لازم نبقى عارفين معلومات مهمة إن الpara does not supply the ventricle، إن الsympathetic supply the ventricle and supply the atria. يبقى الsympathetic بيدّي supply للاتنين، أمّا الpara بيدّي supply فقط للأتريا. ولازم نكون عارفين إن الheart بتاعنا dominant فيه بيكون الparasympathetic during rest. أثناء الrest بيكون الdominant على الheart، المسيطر على كهربة القلب هو الparasympathetic nervous system. ده كان عن العامل الأول اللي بيأثّر على الcardiac output. العامل التاني اللي بيأثّر على الcardiac output هو الstroke volume. يعني إيه stroke volume؟ volume of blood pumped by each ventricle per beat. طب إيه العوامل التي تؤثّر على كمية الدم التي تُضخ من الheart من الventricle في الضربة الواحدة؟ عندنا عوامل متعلقة intrinsic control وextrinsic control. أكيد extrinsic control دي حاجة متعلقة بالnerve supply، خاصة الsympathetic لما بيزيد بيزود الstroke volume، وقلنا ليه الsympathetic لما بيزيد وده extrinsic control بيزود stroke volume وهنوضحه بعد شوية. الintrinsic control اللي هو الvenous return. يعني إيه؟ يعني أنا دلوقتي لو القلب بتاعنا جاي له كمية من الدم كبيرة، يعني الvenous return بتاعنا كتير، ده يخلّي القلب عنده القدرة على ضخ كمية كبيرة. ليه بقى؟ لإن كمية الدم اللي داخلة الheart بتعمل stretching للventricular muscle، يعني بتشد الventricular muscle وبتزوّد الpower الpotent power الموجودة في ventricular muscle. عشان كده الدم بتشد العضلات والmuscle fibers، فتخلّي الmuscle fibers contract more strongly، فتخلّي الcardiac output يزيد. يعني كلما زوّدنا الvenous return كلما زاد الcardiac output، من خلال إن أنا لمّا بازوّد الvenous return بيعمل stretching للheart muscle fibers، ولمّا أعمل stretching للheart muscle fibers بتزوّد الpower of contraction. في حاجة يعني اسمها strength duration curve، هناخد يعني معلومة بسيطة عنها لإن مش عليكم تفاصيلها. طيب لو خدنا بقى ناخد الintrinsic control of stroke volume. يعني إيه intrinsic control؟ it is the ability of the heart، قدرة القلب بتاعنا to vary stroke volume، عشان يغيّر الstroke volume معتمدًا على إيه بقى؟ الcorrelation ما بين الend diastolic volume والstroke volume. إحنا قُلنا من شوية إن الheart بتاعنا لمّا الدم بييجي له كده بيتملي during diastole. الدم اللي موجود during diastole ده اسمه end diastolic volume. الدم ده جاي منين؟ جاي من الvenous return. يعني الvenous return لمّا بيزيد الend diastolic volume بيزيد، ولمّا الend diastolic volume بيزيد ساعتها الstroke volume هيزيد. طب إيه اللي بيخلّي الstroke volume يزيد؟ لإن الend diastolic volume بنسميه preload، بيخلّي الmuscle fibers الموجودة في الheart يحصل لها stretching جامد، فبعدها فيزود الpreload مما يؤدي إلى إن المصل يحصل لها contraction بشكل قوي وأقوى، فيزيد الstroke volume وبدوره يزيد الcardiac output. هذه المعادلة اسمها Lens Tension Relationship، ودي مشروحة بالتفصيل في محاضرة كاملة في طب اسمها Lens Tension Duration Relationship. Lens Tension يعني ما بين العلاقة ما بين اللينس والتنشن، يعني كلما زاد اللينس بتاع العضلة، يعني كلما شديت العضلة جامد زودت اللينس بتاعها، التنشن في العضلة اللي هو الضغط بتاع العضلة بيزيد، فالforce of contraction تزيد. هذه العلاقة اسمها Lens Tension Relationship. ولكن هذه العلاقة مش علاقة يعني طردية إلى الأبد، كلما زودت اللينس التنشن هيزيد، لأ فيه limit موجود، لأن ممكن أزود اللينس أوي بحيث إن أنا أمزق العضلة وأعمل more stretching العضلة لدرجة إن العضلة أبوظها، أعمل فيها حتى لما يقول لك اللاعب مثلًا بيلعب حصل له مزق في العضلات، هو المزق في العضلات إن أنا زودت التنشن زيادة عن الطبيعي، لازم أزود التنشن within limit. الresting cardiac muscle fiber length is less than the optimum length. تمام، ده الresting. طب أنا دلوقتي لو مليت الventricle بكمية دم كتيرة يبقى اللينس هيزيد،
فالتنشن يزيد، فالضخ والبامبنج باور الخاصة بالمصل هتزيد. يبقى أي زيادة في المصل فايبر لينس هيؤدي إلى زيادة في الكونتراكتايل تنشن الخاصة بالهارت، مما يؤدي إلى زيادة في الستروك فوليوم اللي بدوره هيؤدي إلى زيادة في الكاردياك اوتبوت. طيب دي اسمها ايه بقى اللي احنا قلناه ده كله؟ ده في عالم اسمه ستارلينج عمل قانون اسمه فرانك ستارلينج لو، قانون العالم ستارلينج، اللي بيقول ايه بقى؟ اللي بيقول ان الفورس اوف مايوكارديال كونتراكتيليتي، قوة انقباض العضلة is directly proportional، تتناسب تناسب طردي مع الديجري اوف stretching اوف muscle، مع درجة شد العضلة. عشان كده So the myocardial contraction is directly proportional to the initial length. أول الدم رجع كتير، فينس ريتيرن كتير، الانيشيال لينس الخاص بالعضلة أو البريلود الخاص بالعضلة أصبح كتير، أو الاند دايستوليك فوليوم أصبح كتير، فالقلب يضخ الدم بكمية أكبر. ولكن في نهاية هذا القانون لازم نقول كلمة within limit، يعني أنا لو زودت الفينس ريتيرن لحد ليميت معين فقط القانون ده أقدر أطبقه. انما لو زاد بشكل كبير قوي قوي غير قادر وعملت ستريتشنج عنيف قوي للعضلات، ممكن ابوظ العضله في الاخر ويحصل مزق في عضله القلب، او في الاخر يحصل هارت فيلير او هبوط في القلب. يبقى ستارلينج لو بيقول ايه؟ بيقول ان الفورس اوف مايوكارديال كونتراكتيليتي is directly proportional to the degree of stretching of the muscle. عشان كده contraction is directly proportional to the initial length of cardiac fibers at the end diastole، يعني بالend diastolic volume within limit. طبعا كل ما بزود اللينس، لو زودت اللينس عن حد معين هينقلب الموضوع إلى ضده. طيب يبقى نقدر نلخص الكلام اللي احنا قلناه، ان انا لو زودت الدايستوليك فيلينج اللي هو الفينس ريتيرن زاد، فزودت الدايستوليك فوليوم. لما زودت الدايستوليك فوليوم ايه اللي بيزيد؟ الاند دايستوليك فوليوم، في نهاية الدايستول كمية الفوليوم اوف بلاد الموجودة في الهارت بنسميها اند دايستوليك فوليوم. طب هي زادت، ده بيعمل ايه؟ بيعمل مور ستريتش تو ذا هارت ماسل، يعني يخلي الهارت ماسل ستريتشد مشدودة بشكل كبير. طب لما تكون ستريتشد ايه اللي يحصل؟ فيزود الانيشيال كاردياك فايبر لينس بيفور كونتراكشن، العضلة لسه ما انقبضتش، ولكن قبل ما يحصل انقباض ليها أنا زودت اللينس الخاص بهذه العضلة. فلما زودت اللينس الخاص بهذه العضلة يحصل greater force يعني فورس إيه؟ فورس زيادة on the subsequent contraction، فعشان كده الستروك فوليوم هيزيد. يبقى أنا زودت انقباض العضلة، فالعضلة دلوقتي هيبدأ القلب ينقبض بقوة، فينقبض بقوة فيدفع كمية من الدم في النبضة الواحدة كبيرة، فيزود الستروك فوليوم. الهارت نورمالي بامب اوت during systole، بيحصل بامبنج للبلد during the stool. the volume of blood returned to it during diastole، الدم بيرجع اثناء الدياستول، واثناء السيستول الدم بيحصل له بامبنج. يعني ايه اللي بيحصل اثناء الدايستول؟ القلب بتاعنا بيتملي بكميه من الدم نسميها اند دايستوليك فوليوم. هذه الكميه لو زياده بتعمل مور ستريتش للماسل فايبر، فتخلي الماسل فايبر مور كونتراكت، ده اسمها ستارلينج لو. يحصل كونتراكشن لان الانيشيال لينس الخاص بالماسل فايبر زاد، فيزود الستروك فوليوم. يعني باختصار لو الفينس ريتيرن يزيد الاند دايستوليك فوليوم يزيد، فالستروك فوليوم هيزيد. بنسمي ده بقى اسمه بريلود يعني قبل الانقباض. بريلود is degree in which the myocardial stretched before the contraction. وده هنوضحها لكم مثلا لو حد فيكم بيلعب رفع اثقال. انا لما برفع فيه رفعتين من الاثقال، رفع على مرتين، ان بعمل بزود الانيشيال لينس في رفعه، بعد كده رفعه النطر ان انا برفع مره واحده. اكيد الوزن اللي انا اقدر ارفعه بيكون اكتر لو كان عندي فرصة ان انا ازود الانيشيال لينس، يعني ازود البري لود. فعشان كده بيكون اقدر ارفع وزن اكبر. وهي نفس الفكرة الموجودة في الهارت. لو الهارت حصل له بري لود، حصل له كمية الفينس ريتيرن زاد، فاصبح الماسل فايبرز الموجودة في الفنتريكلز مور ستريتشد، يبقى البامبنج باور هتكون مور سيفير.
إحنا كده عشان ما تتوهوش معانا يا شباب، إحنا بنتكلم عن الstroke volume. أول حاجة اتكلمنا عنها الstroke volume اللي هي الintrinsic factor الموجود اللي هي الmuscle fibers والeffect الخاص بالvenous return اللي هو لمّا بيزيد الstroke volume بيزيد وبدور الcardiac output بيزيد. هنتكلم بقى عن extrinsic control of stroke volume. يعني إيه extrinsic control؟ اللي هو عبارة عن الnerve supply. إيه اللي بيزود الstroke volume؟ الsympathetic stimulation. إحنا قلنا إن الsympathetic increase all properties of the heart، يعني بيزود الكونتراكتيليتي، ولما ازود الكونتراكتيليتي فبزود الستروك فوليوم. ايضا عن طريق ايه بقى؟ عن طريق ان انا بزود الكالسيوم انفلكس، دخول الكالسيوم، وده بيؤدي الى ان الكالسيوم لما بيزيد يبقى انقباض العضله بيكون زياده. بيساعد موضوع زياده الكالسيوم انفلكس، دخول الكالسيوم، ان السمباثيك بيشتغل ب تو كيميكال ترانسميترز مهمين، النور ابنفرين اللي هو النور ادرينالين، والابنفرين اللي هو الادرينالين، وده اللي بيزودوا الكالسيوم انفلكس ويزودوا الفورس اوف كونتراكشن. بالاضافه لكده ان السمباثيك لما بيشتغل بيزود الفينس ريتيرن. ازاي بيزود الفينس ريتيرن؟ عن طريق انه بيعمل constriction of the vein، constriction of the vein، بيعمل squeezing more blood to the heart، فالفينس ريتيرن يزيد. ولما الفينس ريتيرن يزيد بدوره الاند diastolic فوليوم بيزيد، والستروك فوليوم بيزيد، والكاردياك اوتبوت ايضا بيزيد. في حاجة بقى تانية اسمها الافتر لود. الدم وانا بضخه من القلب بيقابل مقاومة بنسميها افتر لود. هذه الافتر لود هي عبارة عن الريزيستنس، المقاومة against which the blood is expelled، اللي ضدها الدم بيتم ضخه. يعني مثلا لو بتكلم على البالمونري سيركوليشن، الرايت فنتريكل بيضخ الدم ضد البالمونري ارتري بريشر، اللي هو الضغط بيكون قليل شوية في البالمونري ارتري، فبيقابل ريزيستنس قليلة فبيكون ضخه أسهل. أما الليفت فنتريكل بيقابل ريزيستنس أقوى اللي هي الأورتيك بريشر اللي هي حوالي من 80 ل 120، المين بتاعنا بيكون حوالي 90، اما في البالمونري بيكون 25. فعشان كده ربنا عارف ان الاورتيك بريشر اعلى من البالمونري بريشر، عشان كده الليفت فنتريكل السكنس بتاعه بيكون 3 اضعاف الرايت فنتريكولار سكنس، عشان الكونتراكشن باور يكون اقوى تو اوفركم، عشان يتغلب على الريزيستنس اللي بيقابلها اللي اسمها الافتر لود. طب افترض شخص عنده الاورتيك بريشر ضغطه عالي، الارتيريال بلاد بريشر بتاعه عالي، هيضخ الدم بسهولة ولا بصعوبة؟ هيبقى بصعوبة، لأن الأفتر لوت هيعمل ريزيستنس أعنف ويخلي الهارت بتاعنا يحصل له كونتراكشن أقوى عشان يضخ الدم. ممكن يتمكن وممكن لا يتمكن. طب ربنا عايز يعدل كده، الشخص اللي عنده الارتيريال بريشر بتاعه عالي يحصل ايه في الفنتريكل بتاعه؟ السكنس بتاعه يزيد عشان يزود القدرة على ضخ الدم against resistance. وايضا في الرايت فنتريكل لو كان في عندي بالمونري ارتري بريشر عالي، الرايت فنتريكل يزيد في السيكنس عشان يقدر يضخ كمية دم أكتر. الناس أيضا اللي بيضخوا الدم أجينست، يعني مثلا دلوقتي أنا بضخ الدم عبر الأورطة، والأورطة دي في ستينوزس يعني ضيق في الصمام الأورطي، يبقى ضخ الدم يكون أصعب فيقابل ريزيستنس أقوى. يبقى أنا بقابل ريزيستنس خاصة بالأورتيك بريشر أو الأورتيك فالف. لو الأورتيك فالف فيه ستينوزس او البالمونري فالف فيه ستينوزس، ده بيخلي الافتر لود بتاعنا كتير. لو الافتر لود زاد يخلي القلب يضخ دم بكميه بصعوبه، يعني الكونتراكشن بيكون اصعب. الهارت بتاعنا بيحاول انه يعمل كومبنسيشن، يعني يحاول انه يعوض. لو زاد الافتر لود بتاعك فيحاول يعوض بانه بيعمل enlargement، enlarging hypertrophy يعني تضخم، enlargement of cardiac muscle fibers، يزود الكاردياك muscle fiber to overcome the resistance comes from increasing arterial blood pressure. وده بيخلي القلب في الآخر يقدر يكونتراكت ويضخ الدم بشكل طبيعي. دي العوامل. طبعا احنا اختصارا للكلام اللي قلناه يبقى في عاملين بيأثروا بشكل واضح على الستروك فوليوم. حاجة اسمها طبعا غير النيرفس ريجوليشن، حاجة اسمها بريلود متعلقة بالفينس ريتيرن. كلما زاد الفينس ريتيرن كلما زاد الاند دايستوليك فوليوم، كلما زاد البريلود كلما زاد الستروك فوليوم وزاد الكاردياك اوتبوت. اما الافتر لود اللي هو الارتيريال بلاد بريشر، كلما زاد
الافتر لود الريزيستنس اللي بيقابلها القلب في ضخ الدم بتزيد، فالافتر لود بيكون زايد، فده بيؤدي الى ان الكاردياك اوتبوت يعدي بصعوبه فيقل. يبقى الافتر لود بيقلل الكاردياك اوتبوت، والبري لود بيزود الكاردياك اوتبوت. بكده نكون انتهينا من محاضره من المحاضرات الدسمه، تناولنا فيها موضوعين هامين. تناولنا فيها الهارت ساوندز بشكل مختصر، هنسمع محاضرة الهارت ساوندز العملي بشكل توضيحي أكتر، وأيضا تناولنا فيها موضوع الكاردياك اوتبوت، ولكن هذا الموضوع منقوص مشروح، بس في بعض الحاجات مش مشروحة بالتفصيل لأنها مش عليكم في طب أسنان، وهتكون مقررة على طب بشري. أشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.